احنا دابا الصباح هذا بحرا بدينا من هنا حتى العشيه عاد تزهى. الناس كيخرجوا من خدمتهم كيجيو كي باش نستقبلوهم حنا ونعطيهم ها اللي بغا ورده ها اللي بغا جوج. الصباح الناس كيديو لي كوموند باش يديروا دي زيفينمون. كاينه البنت اللي كتصيفط دابا سيو كوموند وتدق على شي حد كتعرفو في العمل صديقها كتعطيه بوكيد فلاغ. وكذلك البنت هي كتدي الورد وكتصوبو لراجلها. كيف كيدخل كيلقى الورد مفرش في الارض والطابله العشاء والشمعه خدامه والشمعه شاعله. يعني بزاف د العيالات اللي كيديروا بحال هاد عشيه عشاء فيها ورد ومفروش على الارض. ديما هاد المناسبه راه معروفه ديما 14 الشهر ديما معروف. الحمد لله كاين رواج شويه مزيان، كل شيء كيجي وقال الدريات الرجال كل شيء كيجي يتقدم. ايه والورد الحمر اليوم راه معروف هو اللي كيتمشى دابا مع عيد الحب دابا راه كيعرف كل شيء. الرواج بخير على خير. اليوم كيتسناو الناس غير هذا النهار، هما الايام الاخرى ما كاين ما يدار الصراحه. هذه المناسبه هي اللي كاينه في العام صافي هي اللي كتجي دابا، مع العرس ما كاين لا عرس لا والو. بون لو 14 فيفري دابور سي لا فيت دو لامور. Ensuite, voici pour encourager l'océan, on va dire quoi. J'offre, bon, je fais des box que je vais livrer. Donc les gens passent des commandes auprès de chez moi et je vais livrer les box chez eux en fait, à leurs conjoints, à leurs copines, à leurs femmes et consorts en fait. J'ai eu plusieurs commandes, j'ai pratiquement eu plus de 10 commandes en 24 heures pour la Saint-Valentin. C'est un centre d'appel, les gens croient faire l'asdika d'Yawna. وطبعا اللي تيضربوا معنا تماره اللي تيسهروا على بزاف ديال الحوايج جينا بان نعبروا لهم على الحب اللي بعضياتنا وتنتقاسموا شي حاجه مشتركه لينا يا خوت وحباب كفي البلاطو كمؤسسه يعني كتجمعنا العمل. وبالمناسبه حتى جيت نتقدى عاوتاني شي وريضات للمدام للزوجه ديالي وتقول لها هذا المنبر تنبغيك بزاف وتنعبر لها الحب ديالي ماشي غير في الورود ولا بزاف ديال الحوايج، ولكن هذه مناسبة بأن تعرف بأن راه تنبغيها وتنفكر فيها في النهار 14 فبراير اللي جا. هذا النهار هذا زوين وديال الحب ديال الشعور وديال الإحساس زوين اللي تيخلي ما بين الزوجين وتشكرها بزاف وتقول لها كنبغيك وعيد الحب سعيد. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.